في شاب مدري شو خطر له، عمل صفحة على الفيسبوك باسم أبو عمشة حسين الجاسم، وحاطط صورة أبو عمشة نظامي، وبينزل بوستات وبيتفاعل وعايش الدور تماما. فتحت صفحة بمحمد حسين الجاسم أبو عبد الحي، راسل فيها عالم نسوان وبنات، شي 20 30 واحد، كنت راسل فيها عالم كثير. وحدة قايل لها إنه لو سمحتي أنا باجتماع مو فاضي، ابعتي voice شو بدك. واحدة ثانية عم تقول له إنه أخي فيك تبعت لي هيك مساعدة مادية، والله الوضع صعب. شو قايل لها صاحبنا؟ تكرمي، حندرس وضعك. انت عرفان شو عم تعمل؟ انت عم تنتحل شخصية عميد بالجيش السوري. الشاب طلع بفيديو عم يرجف، وهو فعلا عم يرجف وعم يترجى انه ابو عمشة يسامحه. انا من منظوري الشخصي بعتقد انه ابو عمشة رح يسامحه، لانه هو حيقدر انه هو شاب باول عمره، ويمكن حب يعمل هيك هالة لحاله ويعيش الدور شوي. يعني هو غلط بالاخير واعترف بغلطه. على كل حال انتبهوا يا جماعة، أي حدا اليوم عم يعمل حسابات وهمية عم ينلقط.